السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا إخوة. نحن أمام فرقة كاذبة احترفت الكذب والعياذ بالله. نشر محمد بن شمس الدين هذا المقطع ملأه طعونات بالشيخ الفاضل والإمام الجليل الشيخ مصطفى العدوي الذي أفنى عمره يدعو إلى الله تعالى ويؤصل ويحقق الأحاديث وينشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وله على كل منا فضل كبير، جزاه الله عنا وعن أمة الإسلام خيرا. قررت أن أرد على جميع الكذبات التي كذبها محمد بن شمس الدين على الشيخ العدوي حفظه الله تعالى في هذا المقطع، وأكشف جميع التدليسات، مع أن كل ذي لب عرف هذا الأسلوب الخبيث، ولكن للشيخ علينا جميعا حق النصرة وحق الذب عنه حفظه الله تعالى. لنستمع معا. الشيخ مصطفى العدوي مثلا طعن بكتاب مدارج السالكين لابن القيم. يقول محمد بن شمس الدين أن الشيخ العدوي طعن، اجعلوها بين قوسين، طعن في كتاب مدارج السالكين. ما رأيك في كتاب مدارج السالكين؟ وقد ذكر بعض العلماء لا أنصح بقراءته، في تصوفات غريبة وتفاصيل لا مستند لها. هل رجعت عن رأيك في كتاب من مدارج السالكين؟ لم أرجع، بل أذم هذا الكتاب. الشيخ لديه اعتراضات على كتاب مدارج السالكين الذي ألفه الإمام القيم ابن القيم الجوزية رحمه الله تعالى رحمة واسعة. منازل السائرين كتاب ألفه الإمام الهروي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وكان إماما في التصوف رحمه الله تعالى، ليس صوفيا، إماما في التصوف. واحفظوا هذه عني لأننا سنحتاجها بعد قليل. أظن لك قولك عن ابن القيم صوفي، ما قلنا عن ابن القيم صوفي. أما الصوفية فهم الذين يرتبون هذه الترتيبات، وعلى شاكلتهم صاحب كتاب مدارج السالكين. رأيتم يا إخوة؟ محمد بن شمس الدين وضع كلام أولا بأنه ينفي أنه قال عن الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى أنه صوفي، ثم جلب مقطع الشيخ الأساسي. لماذا؟ لكي يقول لأتباعه أن الشيخ الجليل يكذب، فأظهره بهذه الصورة، ولم يكتفي بذلك، بل انظروا ماذا فعل. هذا الصوفي، ما قلنا عن ابن القيم صوفي. صاحب كتاب مدارج السالكين، هذا الصوفي أعادها. رأيتم يا إخوة؟ أعادها عمدا. هكذا انظروا يا إخوة، سأعيد لكم إن شاء الله تعالى اللقطة. أظن لك قولك عن ابن القيم صوفي، ما قلنا عن ابن القيم صوفي. أما الصوفية فهم الذين يرتبون هذه الترتيبات، وعلى شاكلتهم صاحب كتاب مدارج السالكين، هذا الصوفي. ما قلنا عن ابن القيم صوفي. صاحب كتاب مدارج السالكين، هذا الصوفي. سمعتم يا إخوة؟ هكذا عرضها محمد بن شمس الدين ليقول أن الشيخ يكذب. طبعا أعملت جانب الإنصاف وذهبت وبحثت عن كلام للشيخ في هذه المسألة، ووالله قد صدمت، فإن الشيخ قد بين وأن محمد بن شمس الدين قد كذب على الشيخ الفاضل كذبا صريحا واضحا لكل إنسان عاقل. هل بعد بيان الشيخ الذي سنسمعه الآن معا إن شاء الله بقيت حجة لكي يكذب محمد بن شمس الدين ويتداول الكلام الذي تداوله المداخل عن الشيخ، ثم يأتي به ويعيد لوك الكذبة بحذافيرها، مع أن الشيخ قد نقضها حرفيا؟ انظروا يا إخوة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بعد إذنك يا مولانا، أخ سمعني الحين فيديو لك وأنت تقول إن ابن القيم هذا، لا تقول صاحب كتاب مدارج السالكين هذا الصوفي. لا عن ابن القيم. إذن أخ فاضل يتصل على الشيخ العدوي حفظه الله تعالى ويسأله وكأنه يسأل عن محمد بن شمس الدين. يا سبحان الله، هذا الكلام منذ 3 سنوات يا إخوة. الشيخ خرج وقال هذا الكلام، اسمعوا. لا عن ابن القيم. لا عن ابن القيم. يقول الشيخ لا أعني ابن القيم. يقول الشيخ لا أعني ابن القيم. كتاب منازل السائرين. كلام لا ابن القيم ليس بصوفي، كلام أقصد الكتاب نفسه صاحبه صوفي الذي شرحه. يقول الكتاب الأصل الذي شرحه الإمام ابن القيم، وأصلا عنوان مدارج السالكين في منازل السائرين، يعني شرح كتاب الإمام الهروي الذي هو إمام في التصوف، فالذي قصده الشيخ العدوي هو صاحب الكتاب الأصل الذي شرحه الإمام ابن القيم، واختلط عليه الاسم فقط، يعني مدارج السالكين منازل السائرين، هذا الذي اختلط على الشيخ حفظه الله، وخرج وبين في أكثر من مقطع. أنا وجدت أكثر من مقطع للشيخ يبين فيه هذه الكذبة وهذه الفرية التي تداولت عنه، ثم يأتي محمد بن شمس الدين الآن لكي يتم تداولها. طيب هل ترك الشيخ حفظه الله تعالى مجالا للتأويل؟ اسمعوا. ابن القيم. أيوة، كتاب منازل السالكين. الله يسلمك الله يسلمك.
لان اخ يستغل هذا الموضوع ويقول انت تقول على لا احنا يا اخي افهم، بينهما. احنا يا اخي ناس نثني على ابن القيم ثناء حسنا رحمة الله تعالى عليه. انا قصدت عشان السامعين لا ابن القيم لانه لا قاعد يا يشير فيديوهات ان انت تقول على صاحب كتاب مدارج السالكين. نعم فلعل الاخوه ينتبهون ان حضرتك احسنت منازل السائلين. الله يبارك فيكم. الكتاب سمعتم يا إخوة؟ سبحان الله. يقول الشيخ أنه قصد صاحب منازل السائرين الإمام الهروي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. ثم يأتي محمد بن شمس الدين لكي يظهر لأتباعه أن الشيخ السبعيني يكذب. والله هل رأيتم بالله عليكم يا إخوة كذبا وتدليسا كهذا؟ محمد بن شمس الدين يصف من يفعل هذه الأفعال بفتيات الإعدادية. بالله عليكم ألم يفق أفعال فتيات الإعدادية بمراحل؟ الآن هذه الحقائق أمامكم يا إخوة. هذا كذبه على متابعيه، والله المستعان، وإنا لله وإنا إليه راجعون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.